Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Le plan اللي غادي نشرحه اليوم هو le plan concessif. La dernière fois, شرحنا le plan simple في la vidéo précédente et vous étiez nombreux à m'envoyer vos messages et à me dire en commentaire que la vidéo عجبتكم وبزاف ديال الناس صيفطوا لي les productions écrites ديالهم اللي خدموا بهذاك le plan simple والحمد لله les résultats كانوا très satisfaisants. Donc la vidéo ديال اليوم قلنا غادي نقراو لو بلان كونسيسيف ولكن افون دو كومونسي كيخصنا نفهموا بعدا شنو هي كونسيسيف حيت بزاف ديال الناس كتخلعهم هاد الكلمه وما كيعرفوهاش شنو كتعني. دونك لا بروميير دي شوز غادي نشرحوا شنو هي كونسيسيف. كونسيسيف جاتنا من لو مو كونسيسيون غنشرحوها بالعربيه. لا كونسيسيون هي التنازل، نقدروا نقولوا التنازل ونقدروا نستعملوها دون دوطخ فراز بحال التضحيه. دونك كونط اون في اون كونسيسيون فاش كنديروا لا كونسيسيون كنديروا تنازل، كنتنازلوا على شي حاجه ولا كنضحيو بشي حاجه. حنا لو بلوز امبورطون عندنا في لا برودكسيون اكريت هما لي تيز، هما الاراء لي تيز ديالنا. دونك الحاجه اللي غادي نتنازلوا عليها هي لا تيز ديالنا، غنتنازلوا عليها في لو ديفلوبمون. غادي تقولوا لي كيفاش ممكن لي نتنازل على الراي ديالي دون لو ديفلوبمون؟ سي تو سامبل، كنقسموا لو ديفلوبمون ديالنا على دو بارتي. دونك لانترودكسيون ديالنا راه كتكون سهله عاديه بحال لي انترودكسيون اللي كنديروا في لي زوتر برودكسيون اكريت، نفس لانترودكسيون اللي كنخدموا بها في لو بلان سامبل ولا لو بلان ديالكتيك مثلا نقدروا نخدموا بها في لو بلان كونسيسيف. دونك فاش كنسالي لانترودكسيون ديالي وكنبغي نبدا لو ديفلوبمون كنقسم مون ديفلوبمون على دو بارتي. لا بروميير بارتي كنسميوها concéder la thèse adverse. شنو هي concéder la thèse adverse؟ هي tout simplement accepter l'avis de l'autre، قبول رأي الآخر، غادي نقبل الرأي ديال الآخر. دونك لا دوزيام بارتي اللي غتكون عندي في لو ديفلوبمون حيت قلنا مقسم على جوج، لا دوزيام بارتي غادي تكون فيها الرأي ديالي tout simplement. Je vais citer ma thèse ولا parler de ma thèse. دونك قلنا غادي نقسموا على جوج ديال لي بارتي. لا بروميير بارتي كنبين ان الراي المعارض او الراي الاخر حتى هو راه صحيح، حتى هو راه عنده مكانه، حتى هو يقدر يكون راي على صواب. ولا دوزيام بارتي كنهضر على الراي ديالي تو سامبلومون، كنبين ان حتى هو راي مزيان وكنعطي دي زارغومون كونفانكون. نجيو دابا لا براتيك، حيت دابا شفنا القاعده، شفنا لاسبي تيوريك القاعده اللي خصنا نتبعو، ندوزو لا براتيك. دونك في لا براتيك شنو غادي نحتاج؟ غادي نحتاج انني نفهم الموضوع مزيان، غنحتاج انني نخرج من الموضوع جوج ديال لي تيز، جوج ديال الاراء بحال اللي كندير في لو بلان ديالكتيك غنشرحوه ان شاء الله فيديو جايه. دونك غادي نحتاج عاوتاني لي كونيكتور لوجيك. الا عقلتوا في لا فيديو اللي شفنا من قبل كنت شرحت لكم شنو هما لي كونيكتور لوجيك، هما دوك الروابط اللي كنستعمل في لا برودكسيون اكريت ديالي باش كنربط ما بين فكره وفكره اخرى. دونك هادوك الروابط اللي غادي نحتاج ما غنحتاجش روابط كامله، غادي نحتاج تو سامبلومون جوج ديال الروابط اللي ساهلين بزاف غنحفظهم من الدار، غادي نمشي حافظهم. بوركوا؟ حيت هادوك هما اللي غادي يبينوا للمصحح اولا الاستاذ ديالي اللي كيقرا لا برودكسيون اكريت باللي انا خدام بلو بلان كونسيسيف. الا ما استعملتش هذوك الروابط عمرو ما غادي يحس وعمرو ما غادي يعيق انني خدام بهذاك لو بلان كونسيسيف. دونك لاستو السر باش يفهم انني خدام بلو بلان كونسيسيف هو انني نستعمل هاد جوج ديال الكلمات. لي دو مود باس ديالنا اليوم هما سيرت مي، عندنا جوج ديال الكلمات سيرت مي. دونك لو ديفلوبمون ديالنا كنقسموه على جوج، لا بارتي الاولى غادي ضروري نبداها بسيرت ولا بارتي الثانيه ضروري غادي نبداها بمي. هكذا غادي نكون بينت للمصحح انني خدام بلو بلان كونسيسيف ونقدر نربح انكور بلوس دو بوين، حيت هاد لو بلان هذا ماشي بزاف ديال الناس كيزعموا عليه، بزاف الناس كيجيهم صعيب. دونك ما كيزعموش عليه لي زيليف، كيبقاو خدامين غير بلو بلان سامبل. مي الا خدمتو بلو بلان كونسيسيف كتبينوا انكم درتو مجهود اكثر من لي زيليف الاخرين، درتو المجهود ديال انكم تبينوا باللي كاينين رايين، تنازلتوا على الراي ديالكم في الاول، عاد عرضتوا لينا الافكار والراي. دونك غادي ندوزو دابا لا براتيك. كي قلنا غنشوفوا واحد ليكزامبل، نخدموا مثلا باكزامبل ديال انتيغون. الناس اللي خدامين على انتيغون عندنا واحد لو سوجي كيتحط بزاف مع هاد لا بيس دو تياتر اللي هو لوتوريتي. شنو هي لوتوريتي دي بارون ولا لوتوريتي دي ادولت؟ سي تو سامبلومون الاباء اللي كيكونوا كيتحكموا في وليداتهم، كيتحكموا في لي زونفون، سواء يكونوا اطفال صغار او يكونوا دي زادوليسون مراهقين. دونك هاد الاباء ولا هاد دي ادولت كيتحكموا كيفاش كيديروا في التحكم. مثلا كيتحكموا في القرايه اللي غادي تختار، في الشعبه ديالك كيختاروا لك الخدمه اللي بغيتي، بوتيتر فاش كتكبر هما اللي كيتحكموا لك في زواجك، في البلاصه فين غادي تسكن، في لي فواياج ديالك. دونك هكا كتكون لوتوريتي دي بارون ولا لوتوريتي دي ادولت. كيكون واحد التدخل ديال الناس كبار في الحياه ديال الناس اللي صغر منهم. علاش كيتحكموا في لا في ديالهم؟ سي بور مونطري كو هادوك لي ادولت عندهم بلوس ديكسبيريونس دون لا في وخايفين على هادوك لي جون. سي بور سا كتكون بزاف ديال لوتوريتي لا بلوبار دو طون سي بار ان سوسي دو بروتيكسيون.
باسكو كيكونوا باغيين يحميو هذاك الاجيال اللي تبعهم دوك الناس اللي صغر منهم. دونك هنايا غادي نرجعوا لو بلان ديالنا. لو بلان كونسيسيف قلنا الا جينا نطبقوا على هذا لو سوجي ديال لوتوريتي اللي كنلقاو في انتيغون، باسكو انتيغون عندها واحد المشكل افيك سون اونكل لو روا، والمشكل اللي بيناتهم سي ان بروبليم دوتوريتي، سي ان كونفلي دو جينيراسيون اي سي ان بروبليم دوتوريتي. فاش كنقولوا لو كونفلي دي جينيراسيون حتى هو موضوع انشائي كيعني داك المشاكل اللي كيكونوا على قبل الفارق السن، على قبل انا من جيل وانت من جيل اخر، دونك ما غاديش نتفاهموا اون نورا با لي ميم زيدي. دونك هنا في انتيغون عندنا واحد لو كونفلي دي جينيراسيون ما بين انتيغون وما بين الخال ديالها سون اونكل كريون لو روا. هنا عندنا لوتوريتي ماشي ديال الاب، ماشي لوتوريتي ديال ادولت عادي، ولكن لوتوريتي ديال لو روا، ديال الملك كيتعامل وكيتحكم فيها على اساس هو ملك ديال هذيك المدينه، ماشي البلاد، مدينه ديال التاب. نرجعوا دابا لو بلان كونسيسيف ديالنا. الا جينا نطبقوه على لو سوجي ديال انتيغون افيك سون اونكل لو روا، غادي نلقاو بلي كاينه لا تيز ديالنا وكاينه لا تيز ادفيرس. دونك كاينين الناس اللي كيقبلوا لوتوريتي، قابلين هذيك الحكامه وقابلين لوتوريتي، وكاينين الناس اللي ضد لوتوريتي، اللي نفترض انا ضد لوتوريتي. دونك ما غاديش نبدا بالراي ديالي، ما غادي نبدا بالراي المعارض، غادي نتنازل على الراي ديالي. دونك غادي نقول لهم بحال نتوما عندكم الحق، نتوما الناس ديال الراي المعارض عندكم الصح، نتوما اللي كلامكم هو الكبير. دونك غادي نبداو بالراي ديالكم، غادي نعطيو لي زارغومون كونفانكون على الراي ديالكم، وفاش نساليو غنقول مي وديك الساعات جو باس للراي ديالي انا وغنعطي لي زارغومون ديالي. كومون جو في بروسيدي، كيفاش غادي نطبق هادشي؟ دونك في الاول فاش نبغي ندافع على الراي الاخر جو في كونسيدي لا تيز ادفيرس، يعني غنقبل الراي الاخر، غنعطي جوج ولا ثلاثه ديال لي زارغومون فقط. فاش غنبغي ندوز للراي ديالي كذلك غنعطي جوج ولا ثلاثه ديال لي زارغومون فقط. خاصني دائما نحافظ على ان سيغتان اكيليبر. ردوا البال دائما ان يكون عندنا واحد ليكيليبر في لي زارغومون، ماشي مثلا لا تيز ادفيرس نعطي فيها 4 ديال لي زارغومون ولا تيز ديالي نعطي غير جوج ديال لي زارغومون. هنا غادي تكون لا برودكسيون اكريت ديالي غنسميوها ديسبروبورسيوني. شنو هي ديسبروبورسيوني؟ ماشي متوازنه، ماشي ما كايناش لي ميم بروبورسيون، وحده كثيره على الاخرى. دونك دائما كيخصني ندير التوازن، كيخصني ندير تكون عندي اون بالانس ما بين هذاك الراي الاول والراي الثاني. دونك فاش كنقول سيغت، دائما سيغت يعني انني غندافع على الراي ديالك وغادي نعرض الراي ديالك لي زارغومون كي ديفوند مثلا كي سون بور لوتوريتي. كيفاش غندير هاد لي زارغومون بور لوتوريتي؟ غادي نقول سيغت لوتوريتي chez les jeunes a beaucoup d'avantages وغادي نبقى نمدح هذيك لوتوريتي. غادي نقول مثلا c'est pour protéger les jeunes, c'est pour les protéger de plusieurs dangers وغنعرض d'autres arguments. الا بغيت مثلا نكون contre لوتوريتي في الراي ديالي، ديك الساعات لو ديفلوبمون ديالي في لا دوزيام بارتي غنقول مي ضروري نبدا بمي باش كنبين انني خدام بلو بلان كونسيسيف. مي l'autorité a beaucoup d'inconvénients. L'autorité ne permet pas aux jeunes de forger leur propre personnalité et de prendre leurs propres décisions. شنو معنيتها؟ هذيك الحكامه ديال لي زادولت ما كتخليناش حنايا كشباب نختاروا داكشي اللي بغينا في الحياه وتكون عندنا الشخصيه ديالنا، نفرضوا الراي ديالنا ونختاروا اللي بغينا. كتبقى دائما عندنا واحد التبعيه وواحد لونفي ولو بوزوان ديال نبقاو تابعين للراي ديال لي زادولت، ما كنقدروش ناخذوا اختيارات بوحدنا. هادو غير دي زيكزامبل ديال لي زارغومون، بيان سور ماشي مفروض عليكم تستعملوا هاد لي زارغومون اللي كنعطيكم، هادو غير امثله. ممكن نتوما تستعملوا لي زارغومون اللي عندكم واللي مرتاحين ليهم، اللي كيجيوكم سورتو ساهلين، حيت دائما كنقول لكم من الاحسن توجدوا لي زارغومون ديالكم في الدار، تحفظوا لي زارغومون ديالكم على لا ميزون افون دالي على ليكزامان، كوم سا كيكون كلشي واجد وكلشي ساهل بوندون ليكزامان. دونك خلاصه القول لو بلان كونسيسيف ديالنا شنو غادي نحتاجو في لو توتال؟ غادي نحتاجو جوج ديال لي كونيكتور لوجيك ضروريين نخدمو بهم اللي هما سيغت اي مي باش كنبينوا اننا خدامين بلو بلان كونسيسيف. بيان سور وقت ما بغيت ندخل ان ارغومون راه غادي ندخل ان كونيكتور لوجيك عادي من بين دوك لي كونيكتور لوجيك اللي شفنا في لو بلان سامبل. ومن هذا المنبر كنقول لكم اللي ما شافش لا فيديو ديال لو بلان سامبل يمشي يشوفها هو الاول، باسكو غادي تعاونكم بزاف باش تفهموا لو بلان كونسيسيف ولي بلان اللي جايين في لي فيديو الاخرين. هذاك لو بلان سامبل هو لو بلان لو بلو فاسيل، اسهل بلان كنخدموا به لا برودكسيون اكريت. وهذا الشيء اللي كنقراو دابا سا سانشين بحال شي سلسله،
c'est comme une chaîne. الا ما شديتيش لا première chaîne ما غاديش يمكن لك تشد les autres chaînes. دونك هذيك الحلقه الاولى اللي هي لو بلان سامبل غادي تعاونك باش تفهم لو بلان كونسيسيف. لو بلان كونسيسيف غادي يعاونك باش تفهم لو بلان دياليكتيك ولو بلان دياليكتيك غيعاونك في لو بلان اناليتيك وهي غادا. دونك الا ما فهمناش لو بلان سامبل عمرنا ما غادي نفهموا هاد لي بلان لي ماجيين، ما غاديش نفهموا لو بليدويي، ما غاديش نفهموا لو ريكيزيتوار. سي بور سا خصكم ضروري ترجعوا لا فيديو ديال لو بلان سامبل باش تاخذوا لا باز اللي غادي نخدموا بها كاع لي بلان دو برودكسيون ايكريت. دونك الخلاصه ديال هادشي اللي قلنا كامل غادي نحتاجو جوج ديال لي كونيكتور لوجيك ديال لو بلان كونسيسيف اللي هما سيرت مي اولا سيرت سوبوندون اللي صحيتو ليها اختاروها. اي اون بلوس غادي نحتاجو دي زارغومون كونفانكون ديال الراي المعارض وديال الراي ديالي. دونك هنا عندي دو تيز ماشي بحال لو بلان سامبل. لو بلان سامبل كتكون عندي اون سول تيز، هنا غادي نحتاج دو تيز، لا تيز ادفيرس اللي هي الراي المعارض اي ما تيز اللي هي الراي ديالي انا. دونك فاش كنحط هذوك لي دو تيز كتبقى لي لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون بيان سور كنخدمها بحال ديما حتى حاجه ما كتبدل. ممكن ندير فيها ان ارغومون ديال الراي ديالي كنخبيه حتى لا كونكلوزيون. ممكن ندير اون سانتيز ريزومي ديال كاع داكشي اللي قلت. ممكن ندير واحد السؤال مفتوح اون كيسيون دوفيرتور اللي كنحل هذاك الموضوع على موضوع اخر. بيان سور هذه القضيه هذه ماشي مفروضه عليكم، هذه شي حاجه اللي زايده الا درتيها مزيان، الا ما درتيهاش ماشي مشكل. دونك هكا كنكون ساليت لا كونكلوزيون ديالي ودرت واحد لو ديفلوبمون اللي واضح بزاف وباين انني خدام بلو بلان كونسيسيف. هذا لو بلان هذا كيقلنا بزاف ديال الناس ما كيزعموش عليه، ولكن كيعاوننا باش نطلعوا في لا نوت ديال لا برودكسيون ايكريت، حيت كيبين اننا ضابطين امورنا واننا بريبارينا مزيان في الدار. جيسبر كو سيت فيديو تكون نفعتكم، جيسبر انكم استفدتوا من لو بلان كونسيسيف وعرفتوا شنو هي لا كونسيسيون دابا. جيسبر ان ما باقيش غتغلبكم هذه القضيه ديال لو بلان كونسيسيف. صيفطوا لي لي برودكسيون ايكريت ديالكم سور انستغرام بحال ديما الا خدمتوا بهذا لو بلان. n'oubliez pas de vous abonner parce que sur le compte Instagram كنديروا دائما les lives pour préparer l'examen régional. Abonnez-vous sur mon Instagram et laissez-moi vos commentaires هنايا في YouTube si vous avez encore d'autres questions à propos du plan ou là si vous avez des propositions de vidéos اللي نقدروا نديروا parce que هاد لا chaîne هادي ما غاديش نخصوها غير الجهوي، ممكن نخدموا فيها حتى des cours de communication des cours de langue، اي حاجه اللي غادي تعاونكم pour améliorer votre langue française. Donc je vous dis à très bientôt، نتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله.